الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. طب لو رحت السليمانية مول ممكن يكون الوضع أسهل؟ تروح في محل سوق في مكان عام في مسجد أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده إلى صراط مستقيم أو ماتوا ليرزقن